اعطيني conqueror. ايه طبعا هذا ال account الخامس يلي بفوت لل conqueror هذا الموسم. هذا الزبون طلب مني العب له على ال duo v duo على server اوروبا، والصراحة ال server نار نار. وطبعا كان هسه بده 400 نقطة وبيدخل conqueror، قلت له بيوم واحد بقدر ادخلك ال conqueror، والحمد لله كنت صادق بحكي، وبيوم واحد دخلته conqueror. وانا من عندي هلا بحب لكم واشكركم كثير على 10,000 follow. يا جماعة الخير عم تقدموا لي دعم اسطوري اسطوري، وما كنت متوقع انه بهالسرعة اوصل لهون. عن جد شكرا كثير كثير لكم، وشكرا كثير على محبتكم. ووعد مني لكم الشيء الجاي حيكون اسا احلى من هلا. وبالنهاية كل هالشي عم بعمله حتى اطور من محتويي اكتر، وتشوفوني اطلع face cam واشتري عدة face cam PC وهالقصص وحشتبكلات، وطور الجهاز يلي عم بستخدمه حاليا، جيب جهاز احسن منه، لانه ال 60 frame صاير بهدلة من بعد ال update الاخير.